مرحبا بكم خوتي خواتاتي في القناة ديالي في اليوتيوب عمر الصويري. فعلوا الجرس وديروا جيم وصيفطوا لنا التعاليق ديالكم باش يوصلكم ديما الجديد. مرحبا بكم. إن عالم الحيوان من قديم الأزل وإلى يومنا هذا كان مصدر فضول للناس دائما. أما في يومنا الحالي فإنه بفضل تطور الإنسان والتقدم التكنولوجي قد ذهب ذلك الفضول بمجموعة من التفسيرات العلمية وأحل محله الإعجاب والدهشة. لذلك تناولنا في هذا الفيديو بعض الحقائق التي لا تعلموها عن عالم الحيوان، ولكن قبل مشاهدة الفيديو ادعموا بإعجاب لاستمرار هذه النوعية من الفيديوهات. أولا، ما السبب في لون حيوان الفلامينغو الوردي؟ ألم تشاهدوا بالتلفاز أبدا طائرا ورديا له رقبة وساق طويلتان؟ إن هذا الطائر يسمى فلامينغو. لون ذلك النوع من الفلامينغو مختلف عن الأنواع الأخرى، حيث أن لون ريش ذلك الطائر يتغير بين اللون الوردي واللون الأحمر. يتحدد ذلك وفقا لنسبة مادة الكاروتين التي يتناولها أثناء الطعام والشراب. ثانيا، أي الحيوانات أكثر ضجيجا بالمحيط؟ الروبيان. نعم، ما سمعتموه صحيحا، فإن ذلك الحيوان الصغير أكثر حيوانات المحيط ضجيجا. ربما لا يحدث ضجيجا بقدر ضجيج الحوت الأزرق في المرة الواحدة، ولكن عندما ننظر إلى التجمعات العديدة نرى أن أكثرهم ضجيجا هو الروبيان. استمع أحد الأطباء الجراحين إلى صوت أخرجه حيوان الروبيان بأسفل المحيط، وذلك بواسطة السماعة، ولكنه كان سيصاب بالصم، حتى أنه كان سيوجه الغواصة إلى مكان خاطئ أثناء قيادته لها. ثالثا، أي الحيوانات الأكثر طولا بالعالم؟ إن الدودة الشريطية والتي تسمى علميا بالبلاتس تعد أطول حيوان بالعالم، حيث يبلغ طولها 60 مترا. يعيش معظم ذلك النوع من الديدان بالمياه، حيث أن لها أكثر من 1000 نوع. هذا النوع من الديدان طويلا جدا وناعما، ويعد أكثرهم عرضا، حيث يبلغ عرض عدة مليمترات. وقد أظهرت البقايا الحفرية أن ذلك الكائن الحي موجود منذ ما يقرب من 500 مليون عام. رابعا، هل يوجد حيوان يدعى بانثر هجين بين أسد ونمر؟ لا يوجد حيوان يدعى بانثر، فإن تلك الكلمة مستوحاة من كلمة براتكو السنسكريتية، وهي لغة هندية قديمة كانت تطلق على النمور ذات اللون المائل للأصفر. فإن القطط الكبيرة كالأسد أو النمر أو البيبر أو اليوغور جميعها في الأصل من فصيلة السنوريات. فعلى سبيل المثال إن الاسم العلمي للأسد هو بانثر ليون. أما صورة السنوريات التي استوطنت عقل البشر في يومنا الحالي فهي أن الببر يعيشون بإفريقيا وآسيا، واليوغور الأسود النمر الأمريكي الأسود يعيش بجنوب إفريقيا. خامسا، هل الدلافين تشرب المياه؟ إن الدلافين لا تشرب شيئا. نعم، ربما تصيبكم الدهشة، ولكن الدلافين لا تشرب شيئا، فإن تلك الحيوانات تستمد احتياجاتها للماء من خلال الأطعمة التي تتناولها أو السوائل التي بجسمها. سادسا، هل يدفن النعام رأسه بالرمال؟ إنهم لا يدفنوها على عكس ما نعلم، فإن النعام إذا دفن رأسه بالرمال محتمل أن يفقد حياته نتيجة عدم وجود الهواء، إلا أن هذا الطائر الرائع يقوم بحفر حفرة بالأرض ليصنع منها عشا يضع بها بيضة، وتقوم النعامة بمد رقبتها داخل الحفرة، فإذا ما أحست بالخطر في المكان تخرج لتتفقد الأوضاع، وفي حال تأكدها لوجود خطر تقف فورا وتهرب من المكان بأقصى سرعة، حيث تصل سرعة ذلك الحيوان أحيانا إلى 65 كيلومتر، ويمكنه الركض لمدة 30 دقيقة بدون توقف. سابعا، كيف ظهر مصطلح دموع التماسيح؟ تلك المعلومة بشأن التماسيح قد ظهرت في الأصل نتيجة قرب الغدة الصماء والمسؤولة عن سيلان الدموع من حلق هذا الحيوان. فإنه عندما تحاول التماسيح الإمساك بالحيوانات الكبيرة والتي تقاومها تقوم بالضغط على حلقها وتجعل الغدة الصماء تتحرك، فيتسبب ذلك في تدفق الدموع من عينيها. وبالرغم من أن التماسيح لديها أيضا قناة دمعية إلا أنها تتدفق إلى فمه. ثامنا، مما يتكون قرن وحيد القرن؟ إن قرن الخرتيت لا يتكون من الشعر كما نعلم، فإن هذا القرن يتكون من ألياف الكرياتين منعقدة بإحكام، فهو يعد الحيوان الوحيد الذي يمتلك قرنا مكونا من بروتينات الكرياتين، ويختلف بذلك عن باقي الحيوانات بعدم وجود عظام بقرنه. تاسعا، هل ذاكرة أسماك الجابون 3 ثواني فقط؟ إن الحديث عن ذلك الموضوع ليس صحيحا كما نعتقد،
فالأبحاث التي تمت عن تلك الأسماك لم تترك مجالا للشك في أن ذاكرة ذلك السمك تصل ل3 أشهر، وأنها تتميز باختلافات كبيرة كاللون والصوت. 10. هل يستطيع الحوت الأزرق ابتلاع سفينة؟ إن الحوت الأزرق مثير للاهتمام بدرجة كبيرة، وإنما جل ما يقدر عليه هو ابتلاع برتقالة، بالإضافة إلى أن الحوت الأزرق يملك حلقا أصغر من طبق الطعام. الحيتان الزرقاء لا تتناول شيئا لمدة عام أو 8 أشهر تقريبا، ويقضون شهور الصيف متغذين على ما يقرب من 3 أطنان في اليوم، وطعامهم ذلك هو عبارة عن حيوانات صدفية صغيرة وردية اللون وتشبه الروبيان، وتم تسميتها كريل. 11. ماذا يحدث عند تناول النملة للعسل؟ أرأيتم من قبل نملة وهي تتناول العسل؟ إن النمل أكل العسل يعد نوعا واحدا للنمل من بين عشرات آلاف الأنواع التي اكتشفت إلى الآن، وهي من الظواهر الغير عادية، حيث أنهم عندما يجدون العسل الذي أنتجه النحل فوق النباتات تقوم عاملة النمل بامتصاص هذا العسل ونقله إلى المنزل في جسدها. وهكذا فإن هذا الفيديو الذي تم تصويره أثناء تناول النمل للعسل يعد مقطعا تاريخيا. وصلنا لنهاية الفيديو. ما هي أكثر معلومة أدهشتكم؟ أخبرونا بذلك في التعليقات، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة.